مرحبا بكم. دونك في الفيديو هذا باش نشوفوا لا بارتي تhéorique بعد ما عملنا لا بارتي expérimentale du dipôle RC. Le montage ci-contre est formé par un générateur de tension de force électromotrice E égale 10 volts, un résisteur de résistance R 100 ohms, un condensateur de capacité C et un interrupteur K. D'accord. À l'origine des dates, on place le commutateur K, on ferme le K. هنا représenté par des flèches la tension UC aux bornes du condensateur et la tension UR aux bornes du résisteur. ايوا تو الاولاد باش نطبقوا الشيء اللي شفناه قبل. نشوفوا مليح الاولاد. قلنا هذه l'orientation du circuit et la flèche de la tension يكون عكس l'orientation. donc هذايا UR وهذايا UC خاطر هذا السونس بوزيتيف وهذايا الUC. donc ديما نفس le principe. alors petit b établir l'équation différentielle relative à UC. Ben, tout d'abord, une équation différentielle. Une équation différentielle est une équation qui met en relation une fonction et ses dérivés. Quand tu as dérivée première équation différentielle de premier degré ou de premier ordre, quand tu as dérivée seconde, tu as une équation différentielle de deuxième ordre. Attends, je vois. Voilà le LED pour établir l'équation différentielle. Il y a 4 étoiles à suivre. أولا schématiser le circuit, ثانيا orienter le circuit, représenter les tensions par des flèches وبعد appliquer la loi des mailles. d'accord. هنا احنا ديجا اشتر السيركوي ما نشتر الخدمه حاضره. السيركوي عطاهولنا السونس بوزيتيف عطاهولنا وقال لنا في السؤال اللي قبله représenter UC et UR. d'accord. donc هنا directement on va passer à la loi des mailles. يعني في صوره اذا ما يعطيناش السيركوي وما يعطيش لورونتاسيون احنا نعملوا كل شيء. alors la loi des mailles اش نعملوا؟ نختاروا un sens de parcours, un chemin à suivre. مثلا نمشي في الاتجاه هذايا الفلاش اللي معايا نحسبه بوزيتيف واللي كونتري نيجاتيف. يو سي مع يو ار الا او ايجال 0 والا او موان يو ار موان يو سي ايجال 0. دونك باش نختار السونس هذايا انا الاولاد يو سي بلس يو ار موان او ايجال 0. دونك هو قال لي ايكواسيون ديفيرونسيال ريلاتيف الاولاد ا يو سي. عندي اليو ار مخلقتنيش نعمل يو ار ايجال ار فوا اي والاي لا ديريفي دو كيو بارابور ا تي والكيو سي فوا يو سي. دونك الاولاد نجي لهنا الكيو نعوضها بالسي فوا يو سي. دونك كونستونت سي دونك تخرج برا تولي الاي هي سي فوا لا ديريفي دو يو سي بارابور تي. تحفظوها هذه فوا لا روتونير. نعوض اليو ار ايجال ار فوا اي نجيب الاي هذه تولي ار سي لا ديريفي دو يو سي بارابور ا تي ونمشي لليكواسيون ديفيرونسيال. ها وين الولاد انا كاتباها 1. نعوض اليو سي هاون خليته اليو سي اوكي والار واليو ار هواني ار سي لا ديريفي دو يو سي بارابور ا تي موان او ايجال 0. هزيت الاو لوتر مومبر. شنو هي هذه؟ هذه لاحظنا شو لقينا اليو سي ولقينا لا ديريفي دو يو سي. كيما نحبوا نخليوها كيما هكا الاولاد والا نقسموا على الار سي تولي لا ديريفي دو يو سي بارابور ا تي بلس يو سي على 1 سور ار سي ايجال او سور ار سي. كيما تحبوا هذه تسمى ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميي دوغري ولا دو بروميي اوردر. علاش نقولوا بروميي اوردر؟ على خاطر عندنا لا ديريفي بروميير داكوردو وعندنا الفونكسيون وكي جات عندنا لا ديريفي سكوند نقولوا ايكواسيون ديفيرونسيال دو سكوند اوردر. داكور. فوالا الاولاد باش نعملوا اون بيتيت ريمارك سور لا فونكسيون اكسبونونسيال. ما تخافوش منها كان ما قريتوهاش في المات مي عندنا حتى علاقه بالمات احنا مش نهتموا بها دو كوتي كالكول. شوف هي قلنا ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميي اوردر عندها سوليسيون ال ادمي. عمره الاستاذ ما يقول لكم مونتري ولا علاش هكاك ال ادمي نكتبوها طول لكن سارست الا والالفا والبي نلوجوهم. كيفاش نلوجوهم؟ دابري لي كونديسيون انيسيال. شوف l'exponentielle, le E هو شنو؟ un nombre 2,7. باهي E à la puissance 0 exponentielle 0 égale à 1 تعرفوها أي valeur. exponentielle اللي تشوف l'infini 2 fois 2 fois 2 c'est l'infini. exponentielle moins l'infini تولي 1 sur exponentielle l'infini c'est 0. ومش نستحقوا للديريفي الولاد. شوف y إذا y si y égale à exponentielle a fois t la dérivée de y par rapport à t نضربوها في الأ ريتو نعملوا الاف بريم هذه a fois exponentielle a fois t. وإذا عندنا y égale à b de la forme b a t تولي لا ديريفي نضربوا b fois a fois exponentielle a fois t. هذوما الحاجات الوحيدين اللي نستحقوا لهم. دونك باش نستعملوا الملاحظات هذه و on va essayer de dégager ال a
والبي والالفا. ايوا تو الاولاد نتبعوا بالطريف. شوف على دات تي ايكال ا زيرو، على دات تي ايكال ا زيرو احنا مو قلنا لو كوندونساتور في الاول انيسيالمون ديشارجي، معناها اليو سي ايكال ا زيرو. تبعوني بالكدا نمشي لك السوليسيون هذه يو سي ايكال ا اكسبونونسيال زيرو، خاطر تي عوضها بالزيرو تولي ا اكسبونونسيال زيرو بلس بي ايكال ا زيرو، خاطر الكوندونساتور انيسيالمون ديشارجي. بون اكسبونونسيال زيرو يساوي واحد، تولي ا بلس بي ايكال ا زيرو. اش معناها؟ معناها ا ايكال ا موان بي. وبعد لورسكو تي تون فير لانفيني الUC égale à E على خاطر le condensateur est totalement chargé الولاد. شو تولي لي؟ صافا تولي UC A exponentielle moins l'infini plus B égale à E و exponentielle moins l'infini هوانية الولاد قلنا égale à 0. donc تولي لي B égale à E. ريتو إذا ال B égale à E معناها ال A égale à moins B. اوكي دونك شنو نلقاو؟ ال B égale à E وال A égale à moins E. بعد شنو نعملوا؟ مش ليكواسيون ديفيرونسيال الاولاد مو فيها لا ديريفي، ليكواسيون ديفيرونسيال نمشيو نعملوا ديريفي. لا ديريفي دو كوا؟ دو يو سي ا اكسبونونسيال موان الفا تي بلس بي. لا ديريفي دو بي الاولاد اي سي زيرو خاطر ستينو كونستانت، وهذه ريتو هذه دو لا فورم هواني بي فوا بيتيت اكسبونونسيال ا فوا تي. دونك نهبطوا الموان الفا اللوطا تولي موان الفا ا اكسبونونسيال موان الفا تي. دونك شتريتوا اش تعملوا؟ مش تعملوا ديريفي وبعد شو مش تعملوا؟ تمشيو تعوضوا في ليكواسيون ديفيرونسيال. ها مش نذكركم ليكواسيون ديفيرونسيال اش فيها الاولاد؟ هواني ريتو فيها اليو سي و ار فوا سي فوا لا ديريفي. داكور؟ دونك شنو عملنا هنا؟ اليو سي اللي هي ا اكسبونونسيال موان الفا تي بلس بي والار فوا سي هواني الار فوا سي وهذه لا ديريفي موان الفا ا اكسبونونسيال ايكال او. احنا من قبيل الاولاد مش قلنا البي ايكال او، دونك هاك نحيناها البي ايكال او ريتو نحيناها عملنا سامبليفيكاسيون بي ايكال او. اش تقعد لي؟ تقعد لي ا اكسبونونسيال موان الفا تي مش نحطها اون فاكتور ا تولي هنا 1 الا ار سي الفا اوكي ايكال 0. بما انه اكسبونونسيال موان الفا تي ما ينجمش يكون ايكال 0 كيلكو سوا تي، دونك ما تنجم تكون الا entre parenthèses égale à 0. تولي 1 moins RC alpha égale à 0. 1 égale RC alpha والالفا الولاد égale à 1 sur RC. ولو برودوي هذا الولاد R fois C عنده اسم يقولوا له لا كونستانت دو تان. داكور؟ ومن هنا دونك نجم نمشي انا ونكتب ليكسبرسيون دو UC. نمشيو لهنا ريبريزونتي الاولاد لالور دو لا كورب يو سي ريبريزونتي. دونك نحاول نكتب ليكسبرسيون دو يو سي. فوالا الاولاد احنا ديجا قلنا اليو سي ايكال ا اكسبونونسيال موان الفا تي بلس بي، الا ايكال موان او والبي ايكال او مش نعوضوا تولي موان او اكسبونونسيال موان تي سور ار سي بلس بي. حطينا الاو اون فاكتور تولي اليو سي عندها او فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور ار سي. دونك باش نشوفوا تو لورسكو تي ايكال ا زيرو الاولاد، لورسكو تي ايكال ا زيرو باش نعوض تي بار زيرو شتولي لي اكسبونونسيال زيرو و اكسبونونسيال زيرو من قبل قلنا ايكال 1 تولي 1 موان 1 ايكال زيرو معناها ا تي ايكال ا زيرو ريت مش تخرج الكورب من زيرو خاطر لو كوندونساتور اي من الاول اي نوتر اي توتالمون دي شارجي. وكيف تولي لنا الاولاد شوف تي تون فير لانفيني مو لو كوندونساتور اي توتالمون شارجي. شوف اكسبونونسيال هنا نعوض تي بالانفيني دونك تولي موان لانفيني 1 موان اكسبونونسيال موان لانفيني. وكما قلنا من قبيل في الرابيل اكسبونونسيال موان لانفيني ايكال 0 1 موان 0 سي 1 تولي او. ريتو الاولاد تولي او معناها لا فالور ماكسيمال ليميت هي مش تكون الاولاد او. هذه لا فورس الكتروموتريس تولي هذه الليميت نتاعنا اوكي. والاو تطلع ويذكرني الاولاد يذكرني في ليتود اكسبيريمونتال وقت اللي هذايا ريجيم ترانزيتوار والاخر ريجيم بيرمانون. فوالا الاولاد لورسكو تي تون فير لانفيني هذايا الريجيم ترانزيتوار كما شفنا في الكوتي اكسبيريمونتال وهذايا لو ريجيم بيرمانون. بالله ملاحظه الاولاد البرودوي اللي لقيناه ار فوا سي هذايا نقولوا له كونستانت دو تون ومش نشوفوا بعد في فيديو اخر كومون اون بو لا ديتيرميني اي كيل اي سا سيغنيفيكاسيون.
Donc, taux هي R fois C, c'est le produit R fois C, نسميه la constante de temps, elle s'exprime بطبيعة الحال en secondes. Donc, شكرا وإلى اللقاء.